ورحمة الله وبركاته. ويلكم تو ايلاند شانل، معكم مستر أشرف العبد. النهارده هنكمل سلسلة المسبرونسيشن اللي بدأناها في الحلقات السابقة، وهنتكلم النهارده عن حديث الساعة في العالم كله وهو كورونا فيروس. كورونا فيروس طبعا مطلوب من طلاب الشهادة الإعدادية والشهادة الثانوية إن هم يركزوا معايا جدا جدا من خلال الفيديو ده، عشان بنسبة تعتبر شبه مؤكدة إن شاء الله هيكون المقال في نهاية العام الدراسي في الفاينل إكزامز هيكون عن الكورونا فيروس. فطبعا أول كلمة معانا هي كورونا فيروس، لأن طبعا مش فيروس ولا فيروس، هي كورونا فيروس. كورونا فيروس. كورونا فيروس، وبيرمزوا لها او بيختصروها دلوقتي في كل المقالات المتعلقه بالمرض بكوفيد 19. كوفيد 19 السي اختصار كورونا، الفي اي فيروس، الدي ديزيز اللي هو المرض، ديزيز مش ديسيز، ديزيز، و19 19 اختصار ل 2019 2019، لان احنا عارفين ان المرض انتشر في ولايه وهان في نوفمبر، في شهر نوفمبر 2019. طبعا بعد بحث دقيق لكلمه 19 في ناس كتير قالت ان هو المقصود بيه فصيله الفيروس، لان طبعا لا، بعد بحث دقيق المقصود ب 19 هنا هو بدايه ظهور المرض كان في نوفمبر 2019. طبعا المرض تفشى في ولاية وهان، الفرض أول ما بدأ يتفشى في ولاية وهان في شرق الصين. فاحنا النهاردة عندنا كلمتين مهمين جدا، الفرق بين تفشي المرض أو وباء متفشي ووباء عالمي، زي ما منظمة الصحة العالمية أطلقت عليه الجائحة. الجائحة المقصود بها الوباء العالمي، فالوباء المتفشي بيطلق عليها epidemic. epidemic وباء عالمي pandemic. pandemic epidemic وبانديميك، وتفشي كلمة تفشي لوحدها outbreak. outbreak. outbreak المرض لما تفشى في مدينة وهان أو تفشى في العالم كله، بدأوا يعملوا حاجة اسمها العزل. عزل means أو عزل بتتقال isolation. isolation مش isolation ولا isolation. isolation. isolation طبعا تم تنسيق المرض ده ان هو وباء عالمي من قبل منظمة الصحة العالمية، ودي بيختصروا ليها ب WHO. WHO World Health Organization. World Health Organization مش organization، it's organization. طبعا بعد الوباء ما تفشى، الحكومات حبت تفرض قانون الطوارئ اللي هو emergency. emergency. emergency ومن ثم بدأوا يعرفوا الناس أهم طرق للوقاية method of prevention. method of prevention. method of prevention من أهم طرق الوقاية الكمامة. كمامة ماسك مش ماسك ولا ماسك، هي ماسك. ماسك. الكحول، وده بتتقال الكحول في اللغة العربية، أما في غير اللغة العربية فهم في اللغة الإنجليزية ما عندهمش الساوند ح، صوت الح، فبيقولوا الكحول. الكحول. الجوانتي gloves. gloves repeat after me gloves. gloves نظافة شخصية هايجين مش هايجين. هايجين repeat after me، حاول تكرر ورايا على قد ما تقدر عشان النطق الصح للكلمة يثبت عندك، فهنقول هايجين. هايجين. طب التعقيم هنعقم بقى sterilization. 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 sterilization مش sterilization، لا، النطق الصحيح بتاعها sterilization. sterilization طبعا المستشفيات والحاجات المتخصصة بالطب في العالم كله بدأت تعمل حاجة اسمها حجر صحي، وحجر صحي كورانتين. كورانتين repeat after me كورانتين. في إيطاليا مؤخرا لما زادت حالات الوفيات وانتشر المرض بطريقة فوق الخيال أو فوق الوصف، فبدأوا يرشدوا الناس إن هم يعملوا حجر منزلي أو كل واحد يحجر نفسه بنفسه، فدي self quarantine. self quarantine. self quarantine طبعا الصحة العالمية قالت ان المرض قبل ما بيظهر بيقعد 14 يوم في فترة اسمها تعد فترة الحضانة، ودي incubation period. incubation period مفيش حاجة اسمها period يا جماعة، هي period. period incubation period. incubation period ومن ثم بعد طبعا ما بتقعد فترة الحضانة المرض بتبدأ تظهر عليه الأعراض، ودي symptoms. symptoms repeat after me symptoms مش symptoms ولا symptoms ولا الكلام ده خالص. symptoms. symptoms
من اهم الاعراض هي الحمى، fever fever اللي هي الايه الحمى. بعد كده الكحه cough، بيبدا يحصل له حاله كح، فدي cough. الصداع headache، مش headache، هي headache. بيحصل له التهاب حلقي، ودي sore throat. بتحصل له عملية التهاب رئوي، ودي طبعا من الأعراض المتأخرة جدا في المرض، ودي نيمونيا. البي طبعا سايلنت. بيحصل عنه عملية ارتجاف أو رعشة، ودي اتشل. السي اتش بتنطق في الانجليش اتشل. الحكومة لما لقت في مصر امبارح او اول امبارح الوضع بدأ يسوء، فالناس مش مهتمة، الناس في حالة غفلة بالموضوع او مش مدين الموضوع حقه، فبدأت تفرض حاجة اسمها حظر تجوال، ودي كيرف مش كورف يا جماعة، هي كيرف. العالم كله دلوقتي بيدور على حاجة اسمها المصل، فاكسين اللي هي المصل او اللقاح. بعد كده بيحصل حاجة اسمها العدوى بتزيد في العالم، فالدنيا بتبوظ، فالعدوى هي infection مش infection ولا infection. طب معدي infectious. طب عايزين نقول عدد المصابين، the numbers of disease. repeat after me, numbers of disease. طب يصاب بالمرض، طبعا بنستخدم كلمة كاتش، هي لوحدها كاتش طبعا مش معناها يصاب، لا طبعا معناها يصطاد، ولكن لما بنقول كاتش ذا ديزيز معناها يصاب بالمرض. ومنكرر ومنأكد على كلمة ديزيز يا جماعة، مش نطقها ديسيس لأن ده مشهور جدا، لا كاتش ذا ديزيز. في برضو كلمة سكرينين، دي كانت مستخدمة طبعا بتطلق على عمليات قياس الحرارة اللي كانت بتحصل في المطارات مؤخرا، لما كان حركة السفر والطيران لسه مستمرة في العمل. سكرينين، repeat after me، سكرينين مش سكريننج يا جماعة، لأن هنا جي في آخر الكلمة إن شاء الله، دي قاعدة هنشرحها. فبنقول دلوقتي هنتعلم إن إحنا مش بنقول يا جماعة لما يبقى في أي إن جي في آخر الكلمة مش بنقول سكريننج، لا بنقول سكرينين. مش بنقول واتشنج، بنقول واتشن. مش بنقول بلاينج، بنقول بلاين. مش بنقول سويمنج، بنقول سويمن. اتس اوكي. مش بنقول واشن، مش بنقول واشنج، بنقول واشن. بنعمل كات اوف لحرف جي في اخر الكلمه ما دام هي زياده عن اصل الكلمه. ولو عجبكم الفيديو ده يا جماعه ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وانفايت يور فريندز تو سي اور فيديوز على القناه ان شاء الله. تعملوا دعوه للاصدقاء عشان يشوفوا الفيديوهات عبر القناه ان شاء الله، عشان الفائده تعم الجميع. و thanks for watching، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.